المغرب كي ولات كان خليتها مسكينه ملي مشات للمغرب كي ولات حق حتى نديها غسلوها. ها شنو؟ في كار كار في وين؟ هناك. لا ما في كار هناك. في شوفي فيه قال بوسيني ديري فلانكيس. فرانكس. لا انتي سويها مو تقولينها. حيدي يدك من فمك وديريها يلا يلا. باي مامي زوزوات باي. اش كتكتشف تما؟